عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنعطيكم la recette ديال البغرير. هو هذا اللي جبتو في هذا الصباح هذا، كيف ما كتشوفوا معايا الحرشه تباعت. ان شاء الله الغدا ونسجل لكم الحرشه. نعطيكم دابا الفيديو، تمشيو معايا نعطيكم فيديو. يلا مرحبا بكم. وهنا ناخذ واحد 3 الكيسان ديال الطحين رطب، طحين ديال ال force، ونزيد عليهم واحد 2 كيسان ديال السميده فينو، وهنا اللي بغى يدير المذاق ديال يزيد vanille، اللي بغاش يدير المذاق vanille بلاش. هنا درت الملحة معلقه صغيرة ومعلقة كبيرة نديروها ديال سنيده، وواحد vanille، انا كيعجبني المذاق vanille، وواحد خمارة ومعلقة الخميره طرية. هنا نضيف واحد الخماره ونضيف الماء من روبيني. ضفت الاول، الثاني، دابا الثالث. نوريكم كيفاش الخليط، كيفاش باقي عندي، باقي ثقيل. نزيدو الرابع ونزيدو الخامس. درنا 5 الكيسان ما بين السميده والدقيق، ما بين فينو والدقيق درنا 5 الكيسان ديال الطحين total. نديرو 6 الكيسان ديال الماء. ديما هذه هي الطريقة ديالي، انا عبرت بالكاس ندير كاس زايد ديال الماء، عبرت بالزلافه ندير زلافه زايدة ديال الماء. كنحسب ال total ديال هذاك الطحين باش ما عبرت، وكنزيد عليهم زلافه ولا كاس. هذه هي الطريقة ديالي. هنا كيف ما كتشوفوا الخليط باقي ثقيل، نزيدو الكاس السادس. ونخلطو بقى داك النص كاس تا نشلل به هذاك البانيو اللي عندي كنخلط فيه باش نكبو في ال Thermomix باش نطحن. هنا ما فهمتش علاش ما طفى ليا عاوتاني التليفون، ماشي طفى، كي كنديرو يتسجل، والمشكلة كنلقاه ما حبس بوحديتو، ما عندي مسجله فيه بزاف، كيتبلوكا وكي ما كيبقاش يسجل. دارها لي 2 المرات في هذا الفيديو هذا. هنا من بعد ما طحنت، هذا هو الخليط خصنا نتحصلوا عليه بهذه الطريقة هذه، فهذوك الفقاعات كيف ما كتشوفوا معايا بهذا الشكل. وهنا نوريكم كيفاش خاصو يكون ماشي liquide وماشي ثقيل، بحال هكا خصنا نتحصلوا عليه. دابا نخليه يرتاح واحد 10 دقائق وعاد نبدا نطيب فيه. وهنا مرة اخرى عاوتاني طفالي ماشي طفالي حبس، صحابي باقي كيسجل، تا ضربت واحد 6 ديال البغريرات صايبتهم وعاد كنرد البال راه ما كيسجل والو. انا كبيت واحد البغريره، ها نتوما تشوفوا معايا، كيجي غزال الصلعنبي، كيجي بحال الشهد كامل مثقب، ما كتلقايش معاه كاع الصعوبة مرة. هنا راه صايبت الحريشات اللي عندي معايا للبوتيك. هذا هو البغرير كيف ما كتشوفوا، تقلبات كاع. ودابا نزيد واحد البغريره طيبها قدامكم، زعما فهاد التسجيل زعما ماشي ساهل، والله ماشي ساهل. ديما زعما هو ما تسجلكش. انا هادشي اللي علاش ما بقيتش كنسجل بزاف الفيديوهات، كتلقاي صعوبة. هو بعض المرة واحد الطرف ما تسجلكش، خاصك تعاودي عاوتاني la recette. اليوم قلت هاد البغرير واخا والله الا جوج ديال المرات هو كيديرها بيا التليفون، قلت غنحطو. ما لحقات، sinon لا جيت نعاند هادشي ما غنبقاش نحط مرة les vidéos، كيجيني كلشي compliqué. ولكن قلت لا، واخا جوج ديال البلايص عندي ما تسجلوش، قلت واخا هكا كنحط هاد الفيديو هذا. صعيب صعيب والله صعيب باش تحطي les فيديوهات كاملين، تسجلي وتحطي وديري المونتاج. ايوا هذا هو البغرير ديالي من بعد ما صاوبته. انا جبتو عندي البوتيك كيف ما كتشوفوا، صايبته هنايا وغطيته ودرت واحد البريري داتاي وعطيت الناس اللي معايا اللي خدامين حتى هما معايا في البوتيك. لقات كل واحد وعنده بلاصة ديالو كيخدم فيها. ودابا هنا نقول لكم السلام عليكم ونهاركم مبروك.